الطريق وعرة للوصول. ليس هناك شيء يجلب الانتباه وأنت تعبر الطريق المعبد. عند الوصول تكتشف هضبة صغيرة هي في الحقيقة سر ينكشف عن المكان، وعين مخفية عن الرؤية، وحياة أخرى تحت الأرض. جامع لوطاء أو جامع البرداوي هو جامع بني تحت الأرض يجتمع فيه صفوة شيوخ الإباضية نسبة إلى المذهب الإباضي، الذي يرجع جذر تسميته إلى أحد الأئمة المشهورين بالفصاحة والإقدام، عبد الله بن أباض التميمي، الذي كانت له مراسلات مع الخليفة الأموي عبد الملك بن مروان ينتقد فيها ملوك الأمويين المخالف لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. شيوخ الإباضية يحملون العلم والفقه والمعرفة والفلسفة، هم تنظيم سياسي محكم، ومن هنا جاءت الحاجة إلى هذا الشكل المعماري الذي يعتمد التستر. الإباضية كانت حركة في صراع مع النظام المركزي الفاطمي ثم الصنهاجي في العصر الوسيط، وكانت تعتبر أن المذاهب السنية الأخرى على خلاف في مشاكل خلافية عميقة مذهبية وعقائدية، مما جعلها في وضع الانعزال والانطواء على نفسها. نجد الحركة فدام هذا الاضطهاد أو هذا التسلط من الحكم المركزي، والدفاع عن خصوصياتها وهويتها واستقلاليتها التي استماتت في الدفاع عنها، نجدها رحلت إلى مواقع تكون بعيدة عن إمكانية الغزو، إمكانية السيطرة، فهربوا إلى أطراف الصحراء المزاب، وهربوا إلى الجبال دويرات وجبال نفوسة، وهربوا إلى الجزر جربة. الإباضية توجد في هذه المناطق الثلاثة ليس من قبيل الصدفة، هي مناطق طبيعية تمكنهم نوع من الملجأ أو مكان بخصوصياته الطبيعية يحميهم نسبيا ويضعهم في موقع المدافع على مذهبهم والاستقلالية التي